السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا على خير وبخير. واللي واحد اللي شاف الفيديو اول مرة نقول، الواحد اللي شاف الفيديو يبارطاجي. الدراري ولاد يعقوب، الدراري سبرارة، فهمت، الحد ولاد زباير، بني فراسم، كاملين يبارطاجيو الفيديو لانها مصلحة لكل شيء الصراحة. كان يكون ماشي مع عليك بابيك وتجبر واحد المهزله هنا الصراحة، نسميوها مهزله الشركة الضو هنايا. احنا نوريكم علاش. شوف الكابلي الضو فين ماشي، بوطويا الضو هادي العام الثالث على التوالي هما طايحين. البلاصة بالضبط فين جات دوار ولاد يعقوب، وهذا الخط دوار ولاد يعقوب جماعة بني فراسم، وقريبه لحد ولاد زباير، حد ولاد زباير راه قريبه بالكم. وهذا الخط هذا الا تقطع الله يحفظ وداك الشيء، الدوار كامل سبرارة غيتقطع عليه الضو. وخطينا ما حاصل الناس الا تقطع في الصيف ولا شي حاجة مثلا ولا راه غتوقع كارثة هنا. كاين في وسط الارض عباد الله بوطويا الضو هذه العام الثالث على التوالي هما طايحين بدون حاسب ولا رقيب. الشركة الضو الا تقطع الا ما خلصت وطولت نهار على الخلاص ديالها تجي تحيد في المكانة. اما هادشي هذا ما كاينش اللي حاسبه ولا اللي يعطيها شي حاجة. ها ال poteau الضو الاول وحنا نوريكم الثاني والثالث، ما كاينش غير واحد الصراحة. وانتم تشوفوا الاخوان الكابل الضو راه فيه الضو مجهد ماشي في وسط زراد الناس. اخوان ها كلشي على عينيكم، ها الكابل فين ماشي. ها نوريكم كثار من هادشي. ها راه ها هو فين تقطع في وسط الطريق. هادي راه طريق رئيسية هادي، ها هبط للدوار تحت سبراره وطلع لولاد يعقوب. الناس في الصيف كلشي ينقل الزرع من هنا، وفين تقطع ودايرين عليه غير الحجر. دابا الا داز عليه شي واحد والله حتى يشوطو. شوف فين بنا، شوف فين تقطع وسط الطريق. والشركة الضو ناعسه كاع، حتى واحد ما كاينش اللي حاسبها. ها ال poteau الثاني فين طايح، ها هي بلاصتو فين هو اصلا مشى ما بقاش كاع نهائيا. وال poteau الثالث راه لتحت. الفيديو الجاي نوريوه لكم. هادشي الصراحة خصو محاسبه، واللي شاف الفيديو الاخوان يبارطاجي باش يوصل للمسؤولين ويبقى ويدار شي حل. ما يمكنش يبقى هكا. طريق رئيسية ماشية من هنا، يدوز عليها الناس، يدوز عليها الدواب، يدوز عليها كلشي. اخوان الدوار اللي قلنا لكم ولا داك البوطويات اللي غيتقطع عليهم الضو كامل هاد الدوار بالمناسبة. وما كاينش الاخوان اللي يهدر. الناس في هاد الوقيته حاضيه غير شي حاضي شي، ماشي يهضروا على شي حاجة اللي فيها استفاده عامة ولا شي حاجة، ما كاينش. كل واحد حاضي واحد ما عمرك هادي خذها قاعدة، عمرك تسنى الادارة ديال تخدم شي حاجة اللي غتخسر فيها هي. بالنسبة للشركة الضو غتخسر لك بوطويات ولا شي، وماشي تقول الشركة الضو ما شايفاش هادشي. كل مرة كتجي الناس اللي خدامين معاها كيسحروا الساحة تما، لان الساحة كتضيع هما كيخسروا اكثر. اما هذيك كيخليوها ويزيدوا، لان ما كاينش اللي يهضر معاهم واللي يحاسبهم على داكشي. اخوان اللي شاف الفيديو يوصلوا لاكثر عدد من الناس. يلا.